en train de travailler dans la sérénité، on a aucun problème de discipline. شفنا باللي c'est des joueurs de bonne famille، attentifs، الناس كاع راهي ما كان ni retard ni absence. Le plus important تانيك ما كانش les blessés، c'est des petits bobos de rien du tout، mais y a pas. Entre-temps, on est en train d'évaluer, bien sûr, les anciens niveaux تاعهم، et je remercie le préparateur physique ainsi que le staff اللي معنا. رانا نديرو في des tests، même درنا un test في بجاية فياما، وين هنا تانيك رانا نشوفوا des joueurs، parce que اليوم la liste elle est ouverte dans les deux sens. على كل حال elle est ouverte dans les deux sens. On peut rajouter et on est obligé de rajouter et on peut éventuellement se séparer de certains، parce que انا شخصيا راني نشوف، وكما قال يجيب chaque 2 3 jours يجي joueur، مرحبا به، ولكن احنا الميدان والتدريب هو اللي راح يفصل بيني وبين هاد اللاعبين. لهاد الساعة اللي جاو جدد اللي رانا نقول 100% رانا فرحانين بهم، اللي كانوا déjà بداو في بجاية في تيزي وزو، واليوم هنا في تيكجدة رانا كل نهار يلحق لاعب. نقول للجمهور الكريم والجمهور نتاع الشبيبة ما تقلقش، donc c'est pas 4 séances تجي تقول لي واش كاين. يلزم le supporter a le droit et je le respecte، pas plus tard que البارح كي جاو ما جاوش au bon moment، c'est-à-dire il fallait حنا الى فريق كبير نورغانيزيو روحنا. انا je suis كيما قال الاخر من الناس اللي s'il le faut نخلق وقت réunion لل supporters، ولكن تكون منظمة organisée. قال le comité، ما كاش comité les ultras، ما كاش les محبين الفريق، وتلموا قال tel jour mais يجو نديروا كاطو وكازوز ونهضروا، ماشي في الشارع وماشي في التروطوار، نهضروا ونعطوا لهم الكبيرة والصغيرة، ولكن باش ما يتقلقوش الجمهور. la liste راح نمدوها وما نخبيوهاش كي نكملوا stage ونزيدوا نشوفوا الناس. bon يا للاسف ما عندناش وقت باش نديروا opposition مع كاش match amical مع des équipes، ولكن on est obligé de juger les joueurs à l'entraînement et في les matchs كيما تاع اليوم، وتكون عندنا وان شاء الله ما نغلطوش، ولا غلطنا ننجموا نغلطوا كيما غلطوا الناس، ولكن ما نغلطوش في 10 14 joueurs، هذه مفروغ منها. لكن نقول لهم انا خلونا نخدموا شوية tranquille وحاسبونا، خلونا نخدموا وحاسبوني، خلوهم يخدموا وحاسبوني، وانا ما نسمح لكمش لو كان ما تبداونيش بال premier match. مانيش من المدربين اللي يقول لك sixième match، نحترمهم يقولوا sixième وفي حقهم، parce que علاه la cohésion كي تجي انا تاكل على les anciens وتاكل على les nouveaux. كي قلت لهم في la conférence de presse ونعاودها اليوم، راكم شفتوا لو تحب ندير من حادي تروح للنشاط وتجي طالع دريس، راكم شفتوه 22 ans كيفاش يلعب، confirmé في مقرا لاعب ويقدر هنا في تيزي وزو فرحان شنيا في الشبيبة ولي ميغري، وهذاك بن داود هذاك، وشفتوا l'arrière gauche، وشفتوا نايت سالم، وشفتوا بوعليا، وشفتوا كاين 11 12 joueurs. ديروا في بالكم ما جبتوش غير هاي هاي 12 joueurs قاعد تحت 22 سنة يا جماعة، خلوهم. وعندك deuxième équipe انا نحاسبهم، تحبوا حاسبوهم حاسبوهم، و normalement يتحاسبوا ثاني شكون les piliers اللي راح نبدا بهم واللي راهم soi-disant les l'ossature، هادوك يتحملوا، ولكن المسؤولية الكبيرة تولي ليا باش نتفاهموا مليح، تولي ليا ونقول ان شاء الله منا la deuxième conférence يكونوا حوايج واحد اخرين جدد ان شاء الله.